شاء الله lelo itakanzoa kitabu al-ilm babu man su'ila ilman wa huwa mushtaghilun fi hadithihi فأتم الحديث ثم أجاب السائل. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس يحدث القوم جاءه أعرابي فقال: متى الساعة؟ فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث فقال بعض القوم: سمع ما قال فكره ما قال، وقال بعضهم: بل لم يسمع، حتى إذا قضى حديثه قال: أين أراه السائل عن الساعة؟ قال: ها أنا يا رسول الله. قال: فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. فقال: كيف إضاعتها؟ قال: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. باب نقول له باب من سئل يعني مونتو جوايس عليه علم وهو مشتغل في حديث ناي نقول يعني نوانتو أمبو أمو مشغولي يعني فأتم الحديث ثم أجاب السائل. امتومي صلى الله عليه وسلم حديثي نقولشاني تكوى أو أعرابي نوانتو بادية يعني wingi wao ni watu majahili yani hawaishi chintu kaksajisio yani o muntu oyo o ilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam يعني هذا بينما النبي صلى الله عليه وسلم يعني كقوم مtume صلى الله عليه وسلم نايه كانت يحدث القوم نخكوذا نما صحابة. القوم إذا أطلق يعني مقصود به الرجال، إذا أطلق القوم كركا قرآن أو السنة مقصود به يعني نوابلي، إلا محل أحيانا وصلوا يعني نينجيل وابلنا، لكن الغالب هو نوابلي. دي كسنة ده مجيد هذه سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء، يعني القوم يعني معناه نوابلي. ستين متومي صلى الله عليه وسلم أنا عين أخذنا مصحابة جاء أعرابي إلو مونتو يعني وانت بادية أو فقال: متى الساعة؟ يعني نم سؤالة متومي صلى الله عليه وسلم ليني تقتلوكو ساعة، يعني ساعة القيامة، يعني ليني تقتلوكو القيامة الساعة، ليني تقتلوكو وقت غني. فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم متومي صلى الله عليه وسلم إن ينزله يعني ناي نقوله نما الصحابة يعني ينزيز كوديزي. فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديثه فقال بعض القوم تين أوانتم الصحابة كتكاون ديون نقوله حديث سمع كسيز متومي صلى الله عليه وسلم ومونتو يسؤالي فكره كرهيلي يسؤالي تمجيبه كخسجيسو تمجيبه كرهيلي كره ما قال. وقال بعضهم ومو يمين وحديلي وكركم الصحابة بل لم يسمع، بل متومي صلى الله عليه وسلم تحكسب حتى حد إذا قضى حديثه متى ماليزو متومي صلى الله عليه وسلم كوديزي يو موعدة إيو يعني كوافنيزو من الصحابة وماليزو يعني هذا أين أراه السائل عن الساعة وكوي يموت ولكو سؤاليتو إيو إن الساعة يا قيامة. قال: ها أنا يموت رديء عربي هندمي يا رسول الله أنتم موجودون. قال: فإذا ضيعت الأمانة، يعني توايو إيو أمانة إيو إبشيزة، يعني إذا أمانة إيو توايو إبشيزة فانتظر الساعة حديثنا، يعني لين رأبو iyo saa iyo yani iyo saa ya kiyama wakati hapo wakati hiyo itakutuko chiwayo amana hiyo ibashiza fantadhiri saa dilo, yani hapo tena linda hiyo saa ya kiyama hapo linda Mtume sallallahu alaihi wasallam mabile o sahabi oyo jisio. Fakala kaifa idaatuha, jisayo itakubashowa yani idaatu al-amana yani kullu chintu يعني tegemekelela ambo pela muntu yani haitalegatuloi apo
yani kazi ya muntu mingine usulashika pela muntu haistahiki kazi hiyo. Yani hiyo ndio idha'atul amana. Yani muntu mahala yani taktalagatilila kenda kufanya kazi hiyo ndio adwa yani idha'atul amana. يعني أبو تينا كيف إضاعته؟ قال إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. وسد الأمر يعني أمري إيو بلا موتو سوء أهلية أمري إيو ولو سوء موتو قدر حكم إيو يعني بلا موتو سوء تشينتو سوء كازين دي نفعنو أبو كازي جسا نخلوكو إسا كركا دنياني أكثر يتشينتو با ينخلوكا لمنا إيو نخلوكو تكون موتو يعني إساتينا معناه إن خنزاني إسا حديثي يعني هو ينبغي للسائل لا يسأل العالم يعني حال انشغاله وموتو نفسه على سؤالي هيسلوي كواي نفسه على موتو عالم وأمو مفتي ناي مشغولي نخقودنا وانتو نكتملو درسي يعني حتى مجيته سبحانه وتعالى من بيمتمي صلى الله عليه وسلم لا تحرك لسانك لتعجل به يعني لين ترتيب بكسر قرآني ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى عليك وحيه انتساوي يعني كواوي كماليزو وإيو وحي إيو سفاني كأوبيسي كهماهما نابي كواوي نقصوا مع بيمتومي صلى الله عليه وسلم إساسل آداب السؤال موتو متاعي نقص سؤال تجنبك كيوا أدب لمنا سؤال تجنتو أولا يكون يعني متى يكون متأدبا بين يدي المفتي نكون أدبه بلا عالم بلا شيخ متى ينقص على سؤالي وسأكون أدبه وسأكون أيو يا بيلي يعني سؤالي يعني نقص سؤالته يعني نصرخ فني كما حق كي وأيو حقي نخفني ذا عملي وكوانتو إذا تكونني يعني إذا هتجواي خسالة السؤال جبيل سؤال صحيح hatari ما دام سؤال جبيل جوابه ndio mjibichwa jawabu yaye mukake ongoni ye mujawabu kake ongoni nakusura jawabu hiyo chwawe mpele takhtara kakako chwawe mpele chintu chingine hata inawe haki yawe mpele hatari wakwantu lamna hiyo hinendo isa tena yeye takuya hapa kusalata swali wako ile mathalan kufanya imtihani au shekhi tamam لكذلك أيضا آداب لا يستفتي من يعلم يعني ستندت تعالي فتوى أي مونتو جاهلي لازم كو مونتو عاوين سؤالته يعني كم دورستك وأي مونتو تقي إني مفتي نانكو إن عالم تنبيه نانكو نورع كم سؤالته مونتو لم نأيكم سؤالته na adabu nako ya swali omuntu kwaini muntabih yani kwaina nakuduksata jisa sura kacheza kakenda jisa fahama khalta hiyo jawabu hiyo ya shekhi nampo kacheza fahama khalta isa tena usulua lamna hiyo muntu chuai yani namsualata shekhi isa tena hapa hadithi yusnadu al-amru ila ghairi ahlihi adai chuao أمر بيلا موتو سو أهلي أبون دي وقتي يا علاماتي كرك علاماتي يا قيامة إستينا فيه أباتينا أدب يعني من آداب السؤال أولا عظم الأمانة كي وإيو أمانة كواو سو جواب سهل نكلو كفصاني هذا نكمتومي صلى الله عليه وسلم فإن ذكرك من علاماتي يعني يوم القيامة كواو أمانة زي kubashua na kuzana nkopa at-tahdhir ila isnad al-amri ila ghairi ahlihi na tahdhirishwa muntu kuwaye muntu su ahliya chintu iyo kuwaye kuokoa posto iyo ni tahdhiri zaidi na kunzo Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuzana nkopa fihi ta'zir yani ta'zir yani bijawab lilmaslaha muntu kuwaye na kulata kachiza kujiba iyo swali ni katika taaziri isa Mtume sasa tamjiba tu ka matai swali to kodele matai malizo hapo tena kwa mjibie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam.